السلام عليكم. تحياتي للمغاربة كاملين، تحياتي للتضامن ديالكم مع سعاد جوهره مغربية، وحتى انا متضامنه معاها، ومبروك علينا، مبروك الاعتقال ديال اللهم لا شماتة. حنا ما كنتشفاوش، ولكن انا متابعه هذه القضية هذه، متابعاها مزيان وكنتفرج فيه، كنتفرج بزاف ومتابعاها كلها، وكنشكر خوتي المغاربة كاملين اللي كيتضامنوا مع الام المغربية وكيوقفوا مع الام وما كيبغيوش الام المغربية تهان. وتبارك الله هادو هما المغاربة ديالنا، لانهم كيوقفوا وقفه ديال رجل واحد ووقفه ديال مراة وحده وكيوقفوا مع بعضياتهم. وتنقول دوك العاقات هاد الذنوب والسخطه ديال امكم ها هو لحقكم، والسخط راه ماشي مزيان. عينا ما نشرحوا لكم، عينا ما نقولوا لكم بعدوا من ديك المراة وعطيو لديك المراة اتساع، والله يشافيها مسكينه والله يقعد وسادها. وشوفوا ربي سبحانه وتعالى بان الله سبحانه وتعالى يمهل ولا يهمل. عندها الصدقة هي والناس مجموعين عندها، وسبحان الله، والقران تيتقرا عند في دارهم، وسبحان الله. وشوفوا ربي سبحانه وتعالى غادي يجي اليوم الاعتقال ديالو باليوم اللي كان عندها هي عندها الصدقة وعندها الناس مجموعين عليها. والله ما كرهنا كنا نمشي ونوقفوا معاها ونحضروا، ولكن ما كرهناش. الانسان كل واحد الظروف ديالو. وتنقول خوتي المغاربة كلهم اللي واقفين مع سعاد وكيضحيو من اجل الام وكيحسبوا ديك الام بحال امهم بحال ميمتهم، تنقول لهم تحياتي لكم. وتنقول ديك البازقه ديال امزورن، ديك الحقيرة ديال طالعه علينا البارح كتبكي وكتنخصي علينا، خوتي المغاربة بوكريشه شدوه، بوكريشه تعتقل، عافاكم تعاونوا مع بوكريشه، عاونونا، حنا داو لينا القناة ديالنا وسرقوا لنا القنوات ديالنا وبقينا بلا سرقوا لنا باش كناكلوا طريفه الخبز وسرقوا لنا. انت كتهضري غير على الادسنس وعلى القنوات، اما سعاد مسكينه اللي نتوما سرقتوا لها كبتها. سعاد انت اللي انت وديك الشليتيكه ديال امو سرقتوا لها كبتها، وهو النيت وسرقتوا لها ولادها وجالسين تتخدموا بهم وسممتوا لهم مخهم وخليتوهم كيكرهوا امهم. بنات صغار هذوك البنات الصغار ذنوبهم عليكم، لانهم باقيين صغار باقيين قصيرات، بالاخص هذيك البنت الصغيرة ذنوبهم عليكم، وخليتوهم كيخرجوا يضربوا فمهم، خليتوهم كيخرجوا يضربوا فمهم وكيخرجوا يعايروا فمهم وكيخرجوا يحقروا فمهم وكيخرجوا يضربوا فمهم. ماشي حشومه عليكم نتوما؟ انت دابا غير القنوات مشاو ليك، القنوات خارجه كتفرعي لينا مخنا، ها القنوات مشاو وبوكريشه تقبط، وبوكريشه باقا غتقبطي نتيا ان شاء الله، باقا ان شاء الله حنا بغيناك تقبطي نتيا وتقبط هذيك شنيتيكه ديال امو، باش تعرفوا بحق المراة اللي تعديتوا عليها وظلمتوها ووصلتوها لدرجة انهيار عصبي، وصلتوها مسكينه للشلل النصفي، وكتقولوا غير الكذوب، وفوق من هادشي كله ما بردش قلبكم وكتقولوا غير الكذوب. وعينا ما نقولوا لكم خليو البنات بعادين، خليو البنات بعادين، ما تخرجوش البنات يضربوا فمهم، خرجوا نتوما دبر راسكم. ولكن البنات حيت الام راه اصعب حاجة عندها راه ماشي الراجل، راه الراجل ماشي مشكل، الراجل هي راه عرفاتو فاشل، راجل فاشل هي اللي لاحته. ولكن باش تخرج الام راه باش تخرج كبتها تضرب فيها راه الله يحسن العوان. حنا كنحطوا راسنا بلاصة سعاد، كنحطوا راسنا بلاصة سعاد. وانا سعاد انا من الامهات اللي كنبكي على سعاد، كنبكي وكنتضامن مع سعاد، كنبكي وكنتضامن مع سعاد، لان سعاد كتقطع لينا قلبنا، هذيك المراة كتقطع لينا قلبنا. ضربات خدمات مسكينه، ضربات تماره، خدمات سهرات الليالي، ما خلات مسكينه ما دارت، وفي الاخر يخرجوا ولادها يضربوا فيها. راه ماشي سهل، راه الله يحسن العوان. ولكن ربي سبحانه وتعالى ان الله بالمرصاد، ان الله بالمرصاد. وباقا نوبتكم نتوما واخوتي المغاربة، حيت انا ريفيه، لا ماشي حيت اختي انت ريفيه، شكون اللي داها فيك؟ الروافه راه هما مغاربة، والروافه راه فوق من راسنا، وحنا كلنا مغاربة الحمد لله. حيت انت جيتي، حيت انت واخا الناس كلشي كيتزوجوا، راه كاينين الشركات كيعيشوا مع بعضياتهم في الدار، حنا ما عندناش مشكل معاك انت حيت انت ريفيه، لا ما تبقايش تكذبي وترديها قضية بينات العرب وبينات الروافه، لا حنا ما عندناش مشكل معاك. حيت انت منين جيتي كون لقيتي كاع الراجل حتى لهاد الدرجة، ودوك البنات تقول له شوف السي محمد اسمح ليا ما يضربوش فمهم، هذيك امهم. حيت انت مراة قول لهم لا بنياتي حشومه عليكم، هذيك امكم خايبة، امكم مزيانه، امكم كما كان الحال راه امكم. ما تعايروش امكم وما تعداوش على امكم. كون المغاربة كلهم كيحماقوا عليك والمغاربة كلهم معاك، وتهزي دوك البنات وتديهم عند امهم، وسعاد بيدا غادي تكون معاك. سعاد راه ما بغاتش بوكريشه، ما عندها ما دير، راه هي اللي لاحتو، راه هي اللي لاحتو، لانه هو فاشل. عرفتي شنو فاشل؟ راجل فاشل. راجل ملي كيقول لك انا كنت كنجفف وكنطيب وكنخمل وكندير وكنفعل وكنترك، اذا انت راك راجل فاشل. وسعاد تخرج وتخدم مسكينه وتضرب تماره وتجيب لك وتوكلك انت ودوك العقات الخانزين وتخلي ما دير لكم، وفي الاخر تخرجوا. لا امو خرجت واحد النهار، ايوا هي عندها الطوموبيل وعندها الديور وولدي ما عندوش، وديري انت لولدك الديور وديري لولدك الطوموبيل. انت والده ليا الفاشلين، جايبه لنا غير العاهات ديال المجتمع حاطاهم لينا، جايب لنا المغتصبين، واحد مغتصب بنته وواحد مغتصب بنت عندها 13 عام صغيرة، ومازال تتهضري ومازال تتحلي فمك. انت راه خصك ترجمي بالحجر، انت راه خصك يرجموك المغاربة بالحجر. وغادا مشيتي دبرتي ليه على وحده شايطه ما مخليه لا حل من لاحه. راه ما جاية هي اصلا، ما جاية لا حتى على حاجة. كاينه حنا العيالات كاملين، كاينه شي مراة ما تتبغيش الذهب، العيالات كاملين تيحماقوا على الذهب. لا انا تنموت على الذهب وتنحماق على الذهب. الدور وتشري في الدباج ديال الذهب وفي الخواتم وصحابك داك الذهب غادي ينفعك. راه الا جاتك غير مرضى ما يبقى عندك حتى حاجة. يا المشتاقه يا المجوعه، الناس راه عندهم الصنادق ديال الذهب وما كيديروه كاع، ما كيحاشيوه ليه. دورو تمو غاديين بها تشري ولا الذهب زعما باش تفقسوا سعاد. سعاد راه دايرة الحيوط، سعاد راه دايرة الحيوط اللي مهمين تبارك الله عليها، وتنطلبوا لها ربي سبحانه وتعالى يشافيها ويقعد وسادها. وحنا مع الام، وحنا ما نبغيوش الام تحقر. الام بعدا اول حاجة الام حملات وسهرت الليالي وكبرت، شكون اللي ردهم قد هكاك؟ هادويا العاقه اللي كتخرجي تضربي فمك، شكون اللي ردك انت قد هكاك؟ شكون اللي ربى لك دوك الركابي وربى لك دوك التراتر باش توصلي قد هكاك وتخرجي تضربي فمك؟ انت راه باينة فيك كتغيري من امك، باينة. ولكن دابا ملي تقبط باك انت غتعرفي بحق امك، دابا غتعرفي بحق امك ان شاء الله، وغتعرفي بحق امك وغتشوفي ديك الساعة ان شاء الله. الله يجعل ربي سبحانه وتعالى، حنا تنطلبوا ربي يطول في حبسه واخا ما تنتشمتوا في حد، باش تعرفي بحق امك. وانا من هنا كنقول لك سعاد تقواي يا اختي، تقواي وربي معاك والمغاربة كلهم معاك، وحنا الامهات كلنا معاك. وتقواي يا اختي، تقواي ونوضي، ما تبقايش ناعسه اختي، الله يشافيك. ونوضي وربي سبحانه وتعالى غادي يوقف معاك وغادي يشوف فيك. ونوضي اختي وتقواي وخدمي على راسك والمغاربة كلهم معاك. وشوفي تبارك الله ربي سبحانه وتعالى الناس شنو دايرين عليك اختي، وميمتك معاك وخويتك حتى هي معاك. وتحياتي لعائلتك اللي وقفوا معاك وتضامنوا معاك، لان بحال هاد المواقف تنبغيو عائلتنا يكونوا معانا وعائلتنا يتضامنوا معانا، وباك تبارك الله والعائلة وكل شيء والناس كلهم معاك ودايرين بك تبارك الله. البارح الزروالي تنقول له تا هو تحياتي ليه من هنا، والخزان داك الوليد تبارك الله الخزان، والناس وديك اكرام وديك الناس كاملين اللي كانوا دايرين بك وكانوا معاك تبارك الله وما شاء الله. حنا عجبنا الحال وبغيناك تنوضي ان شاء الله، تبراي وتشافاي وتوقفي على رجيلاتك وتنوضي تقابلي خدمتك. ونسايهم اختي دوك الولاد، نسايهم، ديري راسك عمر كيما ولدتيهم، عمر كيما ولدتيهم. وباش تعرفوهم اخوتي حقيرين، الدراري اللي باقيين صغار وفيهم تمار وفيهم العذاب مخلينهم ليها مسكينه. والله يخلي لك اختي دوك الوليدات والله يعاونك عليهم. وتيقول لهم حتى يكبروا، تتحيد منهم تماره ويكبروا. عرفتي راه بزاف ديال الظلم، بزاف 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 ديال الحقره، وبزاف ديال الظلم، وبزاف ديال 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 زعما داكشي اللي تمارس على ديك المراة، بزاف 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 بزاف، لدرجة المراة مسكينه ماشي غديروا لها هي راسها. سعاد راه صباره، راه وحده اخرى بلاصتها تحماق، وحده اخرى بلاصتها راه تحماق. وتنقول لك اختي سعاد ماشي في مصلحتك هاد الشيء، نوضي ما تسوقيش ليهم، ويا جبل ما يهزك ريح. ونوضي اختي خدمي على راسك، وانت تبارك الله بصنيعتك، وخدمي على راسك وتهلاي في دوك الوليدات وربي معاك، وما تضيعيش القناة ديالك. ونوضي تستاهلي يوقفوا معاك المغاربة، وتستاهلي يدخلوا عندك المغاربة كاملين، وتستاهلي يتضامنوا معاك المغاربة، وتستاهلي كل حاجة تستاهليها، انك انت ام مثاليه. وربي سبحانه وتعالى راه غادي يوقف معاك. راه تيعلى الظلم، بقى الظلم الظلم الظلم، وفي الاخر تيجي الحق. وربي سبحانه وتعالى ما تيضيع اجر حتى ديال شي واحد. لا درعتي الله وبكيتي، يا ما بكيتي ويا ما طلبتي الله سبحانه وتعالى، وتتقولي دابا ربي ياخذ حقي، دابا ربي ياخذ حقي، فعلا ربي مازال غياخذ حقك، مازال ان شاء الله ربي غادي ياخذ حقك. تيخرج لينا هو ويحط. بنت من هنا ويحط من هنا ويدير اللايفات ويجلس يدخلوا ليه الناس ال super chat. يلا خوتي صيفطوا لي ال super chat، صيفطوا لي ال super chat، صيفطوا لي ال super chat، وتصنت لعظامك. دابا دير ال live في الحبس وقول للناس يصيفطوا لك ال super chat. يلا ودير دابا ال live، ديرنا حنا بغينا نشوفوا شي live من الحبس. وتحياتي لرجال الامن ديالنا، وتحياتي للحموشي، وتحياتي لسيدنا اللي دايرين لنا الحقوق في هذه البلاد، وتحياتي لسيد داكي، وتحياتي للناس كلشي، الناس ديال السلطه، وتحياتي للناس اللي داروا العريضة والناس اللي سناو في ديك العريضة كامله، وتحياتي للشكايات اللي تفعلوا، وتحياتي لكل شيء. والله سبحان النصر البارح، شتي البارح كان عندنا نصر من الله سبحانه وتعالى. فرحنا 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 فرحنا. انا من الناس اللي كنت دائما متضامنه مع سعاد وكنت كنبكي عليها بالبكا، كنت ملي كنبقى نشوفها بحال هكا كنت كنبقى نبكي عليها مسكينه. انا من الناس اللي كنت كنبقى نبكي على سعاد، كانت كتقطع ليا قلبي، ما نكذبش عليكم اخوتي، كانت كتقطع ليا قلبي مسكينه. كتشوفي المراه مرة يقول لك الله يعطيها الموت، مرة تقول لك طواليط، مرة تقول لك. وانا شفت في الفيديوهات القدام، انا متبعاهم من زمان، متبعة سعاد من يلاه دارت القناة ومن يلاه بدات تخدم ومن يلاه بدات تخدم على القناة ديالها مسكينه. حيت سعاد تتبوس لكم يديكم الله صيانة الباترونات العقات، تتشد لكم يديكم وتبوسهم لكم وتخرجكم تاكلوا الشوا وتديكم من الغابة، يحتل لكم في الركاب ان شاء الله العقات الخامزات. ومازال ربي غادي ينتقم منكم، مازال. وكل واحد كيتعدى على والديه وكل واحد تيظلم والديه، مازال ربي ينتقم منه، وراه ربي كبير سبحانه وتعالى. وعندك يسحب لكم باكم راه عنده القلب عليكم، باكم راه باغيكم غير تدخلوا ليه الادسنس وتدخلوا ليه الفلوس، حيت هو كون كان عنده النفس عليكم عنده القلب عليكم ما يعريش لكم في خاطكم ويجيبكم يحطكم ديروا ليه اللايفات باش يدخل ال super chat باش يطلع، حيت هو الا جا جلس شكون غيحاشيها ليه؟ شكون غيحاشيها ليه؟ وباينه فيه فاشل، باينة فيه فاشل ديال الخلا. امو هو عنده هي عندها الطوموبيلات وعندها الديور، ولدي مسكين ما عنده والو، مالي ولداتو ونساتو ولا هي ما ولداتوش ونساتو، هي مجرد مرتو كان يتهلا فيها ويحن فيها. وانت لا ربيتي ليها كنتي مقبله لها ولادها وهي تتخدم، راه كانت كتهلا فيك وكانت تعطيك وكانت تجيب ليك، ماشي تغيري منها وتخرجي تضربي فيها. يلا وتصنتوا لعظامكم دابا. ان الله هو المنتقم الجبار، ان الله سبحانه وتعالى هو المنتقم الجبار. وشتي ربي سبحانه وتعالى خوتي، الا هزيتي غير كفوفك وقلتي يا ربي، ما تطلبي ما تقولي والو، قولي يا ربي فوضت امري اليك، يا ربي فوضت امري اليك، يا ربي فوضت امري اليك. قادر ربي على كل شيء. على الراجل ملي كيكون فاشل وما في يديه حتى زفته وما كيدير والو، شنو بغا المراة دير؟ المراة اللي خصها دير كل شيء، المسؤولية كلها تحت المراة. شنو بغيتو المراة دير؟ وفي الاخر تشدوا الولاد وتجلسوا تحرشوا فيهم. والله ياخذ الحق في اي راجل فاشل وكيجلس يسمم في الولاد على امهم. اما تفارقتي انت والمراة عادي، الحياة هي هادي، ما تفاهمتوش تفارقتوا عادي، ولادها ولادك وولادها، ما تستعملوش دوك الولاد ديالهم هما السناح تبقاو تحرشوا فيهم تخرجوا لهم على شنو. دابا دوك البنات شنو استافدوا؟ وكتخرجي انت تقولي لا امي شوهاتني، امي دارت لي، امك ما شوهاتكش، حنا متابعين كلشي عارفينه، امك مسكينه ما شوهاتكش، امك كانت عارفه كلشي وكانت ساكته، امك احتاجت القضية ديال ايه. ما تبقاوش تمروا مغالطات حتى لقاو عمك مغتصب وجات القضية ديال ايه، عاد قالت امك بغيت نعرف بناتي، انا بناتي بغيت نعرفهم، وكانت مسكينه ساكته عارفه كلشي وساكته. ما تبقاوش تمروا مغالطات. وهذيك التزيه الخانزه اللي نص بلاصة ما توصلش لسعاد حتى فخد من فخدها، غير نص بلاصة، هذيك غوزاينو عبر عليها غير ولد الشينويه. تحياتي الرضا ولد الشينويه، وتحياتي للناس كلهم اللي مناضلين مع سعاد. هذيك غوزاينو اللي كتبقى تبرر المغالطات وتبقى تكذبي المغاربة، راه واعيين اختي، ما تبقايش تكذبي على المغاربة، المغاربة راه واعيين. وذكيه. المغاربه بزاف عليك باش تبقاي تمري مغالطه، تبقاي تصحاب لك راسك ديري فيها انت راكي واعرة وذكيه وقاريه راكي ما والو. عروبيه، حالتك عروبيه ديال الخلا، جاية دايرة بطلة في دار بوكريشه حيت لقيتي بوكريشه ما فيديش، هو اصلا بوكريشه ما فيديش وبناتو عروبيات، ولقيتيهم ما عندهم لا تجارب لا والو، لقيتيهم جالسة كدير عليهم انت هي البطله. وطبعا انا كنحن عليهم، وانا فينا هما والمسؤولية، وانا وانا وانا. سعاد راه كانت تخرج تخدم، تجيب لهم الهم، تجيب لهم ما ياكلوا، تجيب لهم ما يحشيو في وجههم. اما انت جيتي لقيتي الفلوس ديال اليوتيوب، جيتي لقيتي الفلوس ديال اليوتيوب اللي سعاد هي اللي شهراتهم، سمعتيني؟ سعاد هي اللي شهراتهم. واصلا سعاد شهرات مع سميرة، مع اختها، لان سميرة هي الاولى في اليوتيوب قبل وقبل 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 بزاف ديال شي بعضين. سميرة اللي شهراتهم وخارجين دابا تيضربوا فيها. حنا راه عارفين كلشي، سمعتيني؟ كاينين شي وحدين سميرة هي سبب هذا الخير اللي فيهم، هو اللي فيهم هما، وخارجين دابا تيضربوا فيها. والعائلة كتبقى ديما مع العائلة. انا اللي كنعرف عائلتك ديما عائلتك، عائلتك ثم عائلتك ثم عائلتك. وتحياتي الفتيحه تطوانيه عمة سعاد، تحياتي ليها وتحياتي للبنات. هذيك المرة كتعجبني. وسعاد هي اللي كبرات لكم الشان، لان سعاد مع من طلعت؟ سعاد حتى هي بيدها طلعت مع اختها سميرة، واخا ما بارطاجاتها سميرة وعارفين حنا كلشي، ولكن غير une fois سميت خوتها كاينه راه سعاد تشهرات حتى هي وخدمات مسكينه، وكانت سعاد هي الاولى دارت القناة. وانت شنيتي ككبر لك الشان طلعتي مع سعاد، كلكم طلعتوا مع سعاد. هو بيدو نهار اللي مشات سعاد وخرج تيطلب، يخرج النهار كامل هو يسعى، انا ولادي ما عند ولادي ما ناكلهم، ما عند ولادي، وتضل تسعى وتضل تطلب. والمغاربة وقفوا معاك وضحاو معاك المغاربة، وكيقولوا لك المغاربة غير دوك البنات ما يضربوش فمهم. فرعنتي وكتخرج اش قليتي، اش فعلتي، اش تركتي. وراه ربي كبير سبحانه وتعالى، ربي تيأجل شحال من حاجة تيأجلها ربي، ولكن ان شاء ولكن ربي سبحانه وتعالى ما تيخلي. قال لك الا خليت الظالم يظلم، الا خليت الظالم يظلم، انا هو الظالم الكبير. ربي كبير سبحانه وتعالى. ومازال اختي سعاد تنقول لك ربي سبحانه وتعالى مازال غياخذ حقك، مازال غادي ياخذ حقك، وما حتى حاجة ما تهمك، حتى حاجة ما تهمك. نوضي وقفي على رجيلاتك وخدمي بحال اللي كنتي خدامه. ودابا ربي سبحانه دابا يجيو يركعوا تحت رجليكم، ما ترحميهمش. انا من هنا كنقولها لك، ما ترحميهمش. ومازال العقات، مازال غيجيب لكم ربي ان شاء الله. انت بعد هذيك العقه مازال غيتلبط بك شي واحد، غيجي شي مصاص الدماء اللي غيتلبط بك وغيوريك، غيدوز عليك ذنوب امك، هادشي اللي دوزتيه على امك كامل غيجي يدوزو عليك. اصحاب لك الدساره ديال بوكريشه وديال السريعة ديال بنانا مافيا وديال ان شاء الله باقي غيجي غيتلبط بك شي واحد ان شاء الله، وغتزوجي به وغيوريك، غيوريك ان شاء الله، غيوريك المنقي خيارو. هو اللي غيدوز عليك العذاب اللي دوزتيه على امك كله غيدوزو عليك. اما الولاد محال غتولديهم، انت محال غدركي الولاد، المسخوطه العاقه محال غتولديهم. خارجه قبيلة في ال live، بابا بريء بابا بريء اختي، وحنا مضامين بغاو يشتتونا. شكون اللي بغى يشتتكم؟ شكون اللي حاشيها لكم؟ شكون اللي بغى يشتتكم؟ حنا كنا كنقولوا كاع هادشي كامل يا اليهود يا المقطرين، نتوما يهود، نتوما خوت سيدنا يوسف وكثر منهم وقيله. اويلي ملي مرضات امكم واش ما هزكمش الريح؟ واش ما حنيتو على ديك المراة؟ واش ما قلتو نمشيو نشوفو امنا هذيك؟ واش ما تهزيتو من ديك البزوله اللي رضعتو؟ بزاف انا شفت السخط تاعيت، وشفت الناس عاقين، وشفت بزاف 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 وتيحنوا، كلشي الناس تيغضبوا وكلشي الناس تيبقى فيهم الحال وتيحنوا، وانتم امكم مريضه وانتم كتجيو تضربوا فيها وتديو ديك بوزبال تديوها. غادي نشريو لها الدباج ديال الدب، غادي نشريو لها الخواتم، ومن بعد وشريو لها تا الحوانت ديال الدب ديال فاس كاملين. حتى هي باش تعرفوها، حتى هي راه جاية تقضي حاجتها، راه ربات بنت ولا ولداتها ولا الله اعلم، انا ما تنظنش واش فهذاك l'âge باقا غتولد ولا الله اعلم. راه حتى هي جات ما مسوقاش ليكم، حتى هي رجعت دير غير الذهب وتربي. جابت بنتها هي ولداتها وهي تربيها، الله اعلم. المهم ما مسوقاش لكم هنا باش تعرفوا، باش تفهموا وباش تعرفوا. ودارت الكاميرا طلعت مطوره، لي ينوض بكري شي يغتصب لها بنتها، راه دارت الكاميرا هي مطوره. واخا مطوره فشي وما مطورش شي، انا بعدا انا كاع ما ناخذ. انا هذاك بكريشه واخا يكون عنده الملاير ما ناخذوش، واخا يكون عنده الملاير ما ناخذوش. هذاك الفاشل لي هذاك اللي كيجلس يتعاطى كي المراوه، يحط كرشو قدامه ويجلس يدعدع في كرشو ويجلس يتعاطى كي المريوه. انا هذيك العائلة الحقيرة، عائلة مغربية، منين جاتكم نتوما عائلة مغربية؟ منين؟ وكنعاود نقولها الله يشافي سعاد، والله يقعد وسادها، والله يوقف معاها مسكينه، والله يكون معاها، والله ياخذ حقها. الله يجعل ربي سبحانه وتعالى ياخذ حقها. تنطلبوا من الله سبحانه وتعالى ياخذ حق ديك المراة والهلا يضيعها في حقها. وبارطاجيو البنات، بارطاجيو وخلي هذا الفيديو، انا بغيت يوصل ليهم، بغيتو يوصل ليهم. انا ما كناكل ما كنشرب من هذا اليوتيوب، انا ما كنتخلص منه، ما كناكل ما كنشرب منه. بغيتو يوصل ليهم. يلا البنات تحياتي، بارطاجيو الله يرضي عليكم، بارطاجيو يلا.